كنا في أواخر الشتاء قبل اللي فات، زي اليومين دول عشنا مع بعض حكايات. Should I wear shoes ولا اطلع من دون shoes؟ ها؟ Where my makeup? في أواخر الشتاء قبل اللي فات، زي اليومين دول عشنا مع بعض حكايات. تعلم انت الوحيد، لا لست سعيد. I swear I'm posting this. Stop خليه. your garbage everywhere. Okay كملي كملي، الناس تعرفك على حقيقتك. Okay، واحد بياخد يلا story تكملي على قد. كم لا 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 كل كملي فضايح. لا كملي كل الفضايح. مو انت كم story لهلا نزلتي علي من ورا ظهري؟ كم وحده لهلا؟ كملي كملي، خلي الناس تطلع على حقيقتك. طلع. Stop, you're not funny anymore. Stop, Elias! مين؟ هلا انا وميلا عم ننظفن. يلا daddy يلا، ها، يلا. شفت هاي لما تعمل مقلب وحدة حامل، انت بدك تقعد تنظف وراها. سلايم. يلا clean clean.